حاسس إنك بتجمع معلومات كتير بس مش فاهم الصورة كاملة؟ في سبب لكده وهشرحهولك في الدقايق الجاية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايه الأخبار؟ النهاردة مش جاي أقدم فيديو عادي، لأ، أنا هنا عشان أوضح حاجة مهمة أوي. المحتوى اللي بقدمه مش زي محتويات كتير من اللي بتشوفوها على اليوتيوب. احنا هنا بنتكلم عن حاجة مترابطة. تخيل قطع البازل، لو فوتت قطعة واحدة الصورة عمرها ما هتكمل. بالظبط ده اللي بيحصل لو مشيت من غير ترتيب. عشان كده لو فعلا عايز تستفيد وتتطور لازم تتابع الفيديوهات خطوة بخطوة من الأول للآخر. كل معلومة هنا محسوبة بعناية علشان تكمل اللي قبلها وتشوف الصورة بشكل أوضح. أما لو أنت من النوع اللي بيجري يلقط المعلومة بسرعة وبعدها ينساها، يبقى بصراحة المحتوى ده مش مصمم ليه خالص. أنا هنا مش عشان ألخص الكلام وأديك وجبة سريعة، أنا هنا عشان أقدم لك حاجة دسمة محتاجة وقت وتفكير علشان تهضمها وتفهمها صح وتستفيد منها أكتر. كل اللي بطلبه منك التزم بالتسلسل وخد كل خطوة في مكانها. هتلاقي نفسك مع نهاية السلسلة مختلف تماما عن أي حد تاني بيجري ورا المعلومة بشكل عشوائي. وفي الآخر ياريت تكون فهمت قد إيه مهم إنك تتابع الفيديوهات بالترتيب. الفيديو اللي جاي هيكون أول خطوة في رحلتنا، وهنبدأ نبني المعرفة مع بعض بطريقة منظمة. لو الفيديو عجبك اعمل لايك واشترك في القناة عشان توصلك كل الفيديوهات على طول. وكمان شير الفيديو ده لأي حد تعرفه محتاج يتعلم بالطريقة الصح. ما تنساش تدوس على الجرس عشان يجيلك إشعار بكل فيديو جديد، وبكده تقدر تتابع السلسلة من أولها لآخرها من غير ما تفوت أي حاجة. هشوفكم في الفيديو الجاي إن شاء الله، وافتكروا خطوة ورا خطوة هنوصل للقمة مع بعض. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.